المغاربة ما داروا لنا والو. المغاربة من وقت محمد الخامس قدموا لنا المساعدة، وهذه راني شاهد عليها والتاريخ شاهد عليها. هذه فوبيا المغرب نتاع les Algériens، نتاع المافيا العسكرية، عندهم فوبيا، فوبيا. المغرب تقدمت وحنا قعدنا في الكلخ، عندهم فوبيا. هذه من وقت بوخروبة، خاطش هو قاعد يقول لك هواري بومدين رحمه الله، والله ما يعرف اسمه. انا ما تقول انا ما نعرفش هواري بومدين، انا نعرف بوخروبة محمد ابراهيم. انا ما تقوليش هواري بومدين، انا نعرف بوخروبة اللي خرب البلاد محمد ابراهيم، هو اللي طرد المغاربة خوتنا تاني يوم العيد، تاني يوم العيد. سطر لي على هذه تاني يوم العيد. يعني انت يا سفيان في تاريخ حياتك وانت شباب وانت صغير ما سمعت ان المغاربة طردوكم او بهدلوكم او اخذوا منكم اقسم اراضي أو لك شيء من هذا بالله، اقسم لك بالله وبتالات، اقسم لك بالله ملي كنت صغير وبويا وجدي تاريخ يشهد toujours من وقت الملك محمد الخامس رحمه الله، toujours المغاربة قدموا لنا يد المساعدة إلى حد الآن. نهار اللي صرات الحرائق زاد محمد السادس هذا اللي راه دروك كما تقولوا انتم دابا، زاد قدم يد المساعدة، ولكن حنا نكارين الخير، العصابة يا أخي، هل تاعنا هذا نكارين الخير. يعني لما أنت عندما تقول إحنا، أنت تعممها على الجزائريين كلهم كذا نكارين كلكم؟ لا، العصابة. خاطش انا شا قلت لك؟ قلت لك باسمي وباسم كل الجزائريين الاحرار انا نطلب السماح من خوتي المغاربة. الله. باسمي وباسم كل الاحرار الجزائريين، يا خوتي المغاربة اسمحوا لنا، ما تحسبوش باللي حنا كاع كيما هكا. هذاك ذباب الكتروني، هذوك ولاد انيطه، وهذيك عصابة المافيا التبونيه، هما اللي باغيين يديروا لنا الفتنة. ولكن حنا الجزائريين الاحرار اقسم لك بالله المغاربة يقعدوا خوتي الى يوم الدين. الله. المغاربة عليك. يقعدوا الله. خوتي الله الله عليك. الى الله يوم عليك. الدين. انا باسمي وباسم كل الجزائريين الاحرار، الله يجعل تقبلوا مني هاد السماح يا خوتي المغاربة، سامحونا. الله. ما يا أخي ديروش ما أروعك يا عليهم. سفيان. الله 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 يا سفيان، انت خلاص سحروك المغاربة، سحروك يا سفيان، مسحور. مسحور. انت من بكري مسحور، من بكري. الله. من نهار 88، نهار 88. يعني كي دخلت الوجده، اقسم لك بالله نهار 88 حسبت روحي راني في كاليفورنيا في 88 كي دخلت ايش شفت؟ ايش الوجده. شفت يا قل لي ايش شفت في وجده؟ ايش اول حاجة لفت نظرك في وجده انا يا عندما شوف دخلت؟ غادي نقولها لك، غادي نقولها لك بواحد الطريقة تاع نكتة، بصح شاولا فهمني. انا يا نهار اللي تحلت الحدود صاي حسبت روحي مت والقيامه قامت ورب العالمين دخلني الجنة. قعدت نحوس على الملائكة، كي نلقى الشجرة ندور نقول بالك هنا غادي نلقى عمر بن الخطاب، بالك هنا غادي نلقى ابو بكر الصديق، parce que ça y est انا قلت ça y est القيامة قامت ودرت الخير في حياتي وربي دخلني الجنة. قعدت نحوس على عمر بن الخطاب، تو ولاو صحاب وجده يقولوا لي شكاين، نقول لهم وراه عمر بن الخطاب، يقولوا لي عمر بن الخطاب واش راك في عقلك؟ نقول لهم علاه مانيش في الجنة؟ يقولوا لي لا هذه غير وجده، راك عادة في الدنيا. شك يا ما راني عادة في الدنيا، انا حسبت القيامة قامت وربي دخلني الجنة. قعدت نحوس على ابو بكر الصديق في وجده، قعدت نحوس على رسول الله وعمر بن الخطاب. وين راهم يا جماعة؟ ندخل ال marché نسقسي الناس، جماعة وين راه عمر بن الخطاب؟ باغي نشوفه نسلم عليه، انا مسلم. حسبوني مهبول، حسبوني مهبول. تيقولوا لي شوف ابو بكر الصديق والسي محمد راك في عقلك؟ نقول لهم علاه مانيش في الجنة؟ يقولوا لي لا هذه غير وجده، شوالا وجده. نقول لهم انا والله العظيم انا حسبت صاي القيامة قامت ورب العالمين دخلني الجنة. اخي لو سمحت اسكت شوية. الله يرحم والديك، بس اسكت دقيقة بس يرجع لي النفس. الله يرحم والديك يا سفيان. بصح كي دقيقة واحدة. كي عاود وليت لبلادي لقيت ابا لهب هو وتبون، لقيت ابا لهب وحمالة الحطبي. هيا ما تعاودش تقول لي غندخل السبيطار ثاني. على سلامتك، على سلامتك. لحظة يا سفيان، لحظة، خليني افهم انت يعني ليلة ما دخلت انت وجدة وشفت عالم غير العالم، انت حلمت فعلا ولا فكرت هكذا احلام يقظة؟ انا يا شوف، انا يا غادي نقولها لك، قلت لك بكل صراحة، انا حسبت القيامة قامت وصاي يوم القيامة ورب العالمين حبس الدنيا وصرى الحساب والعقاب وربي جزاني parce que انني مسلم ودخلني الجنة. توليت نسقسي في الناس، جماعة باغي نسقسيكم، ما شفتوش عمر بن الخطاب par hasard؟ par hasard. par hasard ما شفتوش عمر بن الخطاب par hasard؟ يقولوا لي راك مسطي ولا راك في عقلك؟ بصراحة خليني أسألك سؤال بس جاوب بصراحة. تفضل. أنت من ضمن الذين التقطوا صور تذكارية مع الدلاح ولا لا؟ ودي غير صور. أنا نقول لك نحوس على عمر بن الخطاب وأنت تقول لي صور. أنا نقول لك حاسب روحي راني في الجنة وأنت تقول لي صور. طيب كم قعدت في الجنة قبل أن يطرد؟ هذه غير وجدة، هذه غير وجدة. أنا لو كان رحت الكازا ورحت ذاك الوقت لطنجة والرباط، هلا سيجي مهبول. البرزخ، البرزخ، هلا صاي البرزخ، البرزخ direct، البرزخ direct. اصاي على بالك ما نولي نحوس على رسول الله، خاطر نولي نقول راني في المقام المحمود. لو كان رحت لكازابلانكا المقام المحمود. طيب ايش كان شعورك بعد ما صحيت من الحلم الجميل هذا ولقيت نفسك في الجزائر؟ يا ودي انا عرفت باللي صاي عاود ربي ردني لجهنم، عاود رب العالمين ردني للحقيقة، ردني لجهنم، الى عند ابو لهب، عاود ردني عند حمالة الحطب في جيبها حبل من مسد. يا سفيان، يا سفيان، سفيان، تفضل. سفيان، ما رايك نلتقي انا وانت في المغرب يا اخي؟ ها بس انا خصك دير لي الابره قبل ما نروح. اخص ايش اعمل لك ابره؟ دير لي shot shot يعني سكرني سكرني سكرني. تعمل له تنويم. دير لي تنويم، خصك دير لي تنويم باش غير بشوية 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 عقلي يتقبل. خاطر لو كان تديني direct غادي نولي لك هبيل. خاصك غير بشوية وما تدينيش direct لكازا، خاصك تديني غير بشوية، تديني عند هذوك المناطق بالشويه باش عقلي يستوعب، عقلي يتقبل. خاطش غادي لو كان تديني direct لهاد البلايص عقلي غادي يصرى له un choc émotionnel. ايوه صدمة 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 صدمة. طيب انا اتمنى ان انا القاك في المغرب، والله العظيم ادوز انا وانت رحله. والله ماذا بيا غير تبون قطع علينا هاد الحدود، الله يقطع عليها الجنة. يا اخي نشوف لك حل، اكيد بيشوفوا لك المغاربة حل. يا ودي وين ما نقدوش نروحوا، كل شيء قطعوا علينا، الله يقطع عليهم بيبان الخير. انت اذا لا والله، والله اخي سفيان، سفيان امثالك والله المغرب ما عمرو يتقطع عليهم قسما بالله الى المغرب كيما اكيد فاتح دير ما الابواب تقاتش. ديالو. انا كيما par exemple دروك راني في وهران، كي غادي ندير ندخل؟ ما عنديش. هو كل شيء له تمشي مقطوع. انا سمعت انك في فرنسا، قالوا في فرنسا انت. يا ود فرنسا، واش من فرنسا هذه تاعهم هذه؟ هما شوف، هما دايرين هكا. هما البارح كنت نهدر في واحد ال live ونشوف les commentaires: انت مروكي ماشي جزائري، انت مروكي ماشي جزائري. تشوف tellement ماشي متقفين، يبغي toujours يلصق لك هذيك التهمه. يا ماشي اخي اسمع. يجي اسمع اسمع. ماشي يجي يناقشك على الافكار تاعك، ما يجيش يناقشك على الافكار تاعك، يجيك شغل يتهمك انت مروكي. ايا كي تقول له انا ماشي مروكي، انت راك ساكن في فرنسا. ايا كي تقول له انا ماشي ساكن في فرنسا، انت راك عايش في الانجليز. ايا وكان تقول له ما عايش في الانجليز، انت عميل المخزن. toujours يبغي يلقى هذيك السبه خلاص اسمع. باش اسمع اسمع. يلصق لك اسمع. تهمه. اسمع اسمع اسمع، انا عندي لك عرض انه في شهر 9 تيجي معي المغرب، ولن نظهر صورتك، والله لن نظهر صورتك عشان تعرف ترجع. اخليك كذا خلف الكواليس وتكون تطلع معي بالصوت واعمل لك لفه في المغرب كلها، تخيل كلها، اوديك من طنجه ثم راك باغي تسطيني هنايا، راك باغي الى القرقنة. تسطيني. يا اخي والله اريحك اريحك، خليك ترتاح. ها ودي السي اسعد، انا عينيا مازال فيهم الغبرة والتراب تاع الجزائر. انا عينيا راه فيهم الغبرة والتراب. دروك غادي تبدا توري لي الشوارع نقية تاع المغرب، انا غادي تشوكيني. لا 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 انا تخاف. عينيا عندنا مازال عندنا فيهم الغبرة ال cireur. والتراب. سفيان، عندنا ال cireur يمسح الصباط، يمسح العينين، يمسح الراس، عندنا ال cireur يدير كل شيء، اقسم لك بالله. ماشي. انتم انا سمعت انت اذا سمعت اذا جزائري يا يقول ما سفيان، يا سفيان، انا اعتبرك مسحور، هو هذا السحر المغربي، خلاص انت خالص خالص رسمي. والله. شوف. رسمي. انايا شوف، ممتن ممتن ومعترف وانسان مديون للمغرب على كل شيء اللي قدمه، وراني الله قلتها يحييك. لكم يا خوتي المغاربه، راني نقولها لكم من هذا المنبر: ما ديروش على هادو اللي ماشي مربيين ويطيحوا كل شيء، هادو ما يمثلوناش. احنا الجزائريين، باسمي وباسم كل الاحرار، اقسم لكم بالله العلي العظيم مديونين للخير نتاعكم اللي قدمتوه لنا، ومعترفين بالخير اللي قدمتوه لنا. واي حاجة دارها هاد الذباب الالكتروني بالطياحه وبهذاك السب والشتم، سامحونا. وهنا اختم هذا ال live بعد معاناة شديدة مع الكحه. الله يسامحك يا سفيان، انا ما ادري منين طلعت لي انت، والله لم اضحك في حياتي كهذه الضحكة اليوم. خلاص يعني انك رايت نفسك قامت القيامة وربي انت جازاك. انا اللي راني نضحكك، بصح انا تاع شكون اللي راه يضحكني؟ المسائل نتاوعنا، المسؤولين، الوزراء نتاوعنا. نسال الله ان يسهل انا الامور. الوزراء تحياتي لك يا سفيان، نتاوعنا تحياتي لك يا والبهلوان نتاع تبون هما اللي راهم يضحكوني. الى اللقاء يا شباب، الى اللقاء، الى اللقاء. انا قد السلام. والله. السلام، بارك الله فيك السي اسعد، بارك الله فيك.